السلام عليكم. بيقول لي لو ما امنتش ان المسيح هو الله وانه نزل وعاش مع الناس واتصلب من اجل خطايانا هتترمي في بحيرة النار والكبريت وهتتعذب عذاب ابدي. قلت له طيب وايه الحل؟ قال لي الحل انك تؤمن. قلت له طيب اديني دليل ان المسيحية هي الدين الحق. قال لي ياه الأدلة كتير جدا. قلت له زي ايه؟ قال لي زي الكفن المقدس، احنا عندنا كفن المسيح. قلت له يا راجل ده انا عملت فيديو عن الموضوع ده واثبت ان ملوش اي علاقة بالمسيح. قال لي مش مشكلة، خد دليل تاني. قلت له هات. قال لي عندنا معجزات. معجزات؟ زي ايه المعجزات؟ زي المعجزة دي حاجة بتتحرك كده؟ قال لي لا احنا بنتكلم عن معجزة تانية أهم. النور المقدس، نور بيخرج من قبر المسيح ولا يحرق. قلت له يا راجل ما أنا عملت فيديو برضو عن الموضوع ده وأثبت إنه مجرد خدعة زي خدعة العملة دي بالظبط، مش معجزة ولا حاجة. قال لي في دليل غيرهم مش مشكلة. قلت له إيه الدليل ده بقى؟ قال لي عندنا نبوءات في العهد القديم قبل المسيح بقرون طويلة بتتكلم عن المسيح انه هيتولد من عذراء وانه يكون الله المتجسد. قلت له فين النبوءة دي؟ قال لي في إشعياء الإصحاح 7 الفقرة 14. قلت له طيب خلينا ندرس النص ده ونشوف. لكن هل انت كمسيحي عندك استعداد لو درسنا النص وطلع ان هو مش نبوءة عن المسيح ولا حاجة، هل عندك استعداد ان انت تؤمن بكلامنا ده وتصدقه؟ قال لي اه طبعا، بس انت مش هتقدر تثبت ان هو مش عن المسيح. قلت له ليه واثق قوي كده؟ قال لي عشان الانجيل نفسه انجيل متى الاصحاح الاول الفقره 23 بتقول ان الكلام ده عن المسيح. قلت له اه، يعني احنا لو اثبتنا ان الكلام ده مش عن المسيح فاحنا كده بنثبت خطأ انجيل متى وبنثبت انه غير مقدس، لان في اخطاء قال النص ده نبوءة عن المسيح لكن اثبتنا انه مش نبوءة. طيب هندرس الموضوع ونتناقش فيه سوا ونشوف هل هي فعلا نبوءة عن المسيح ولا لا. من النبوات الواضحة جدا عن العذراء مريم النبوة المشهورة والمحفوظة واللي جت في أشعياء 7:14. إصحاح 7 في النبوة المشهورة بتاعت هل عذراء تحبل وتلد. الحلقة بتتكلم عن نبوءة عظيمة، وطبعا هذه النبوءة نبوة إشعياء تمت وحدث التجسد وحدث عظيم جدا جدا جدا. هل دي نبوة عن ميلاد المسيح العذراوي؟ 100%. النص اللي بيتكلم عنه المسيحيين وبيعتبروه دليل قوي جدا على نبوءة المسيح هو النص الوارد في إشعياء 7:14 الذي يقول ولكن يعطيكم السيد نفسه آية، هل عذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل. فبيقولوا العذراء تحبل، وما فيش عذراء حملت وولدت إلا مريم عليها السلام. وبيقول إن تدعو اسمه عمانوئيل. عمانوئيل معناها بالعبري الله معنا، فده دليل إن اللي هيتولد ده الطفل ده اللي هيتولد من عذراء هو الله معنا. فبالنص بيتكلم عن التجسد. دي الترجمة العربية للنص. ولكن يعطيكم السيد نفسه آية، هل عذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل. أول شيء هنعمله في دراستنا النهاردة إن احنا هنشوف هل الترجمة دي صحيحة ولا مش صحيحة. ولكن يعطيكم السيد نفسه آية. كلمة آية المسيحيين بيعتبروا كلمة آية معناها معجزة، وفعلا كلمة آية ممكن يكون معناها معجزة لغويا، ممكن يكون معناها معجزة فعلا. لكن هل ده المعنى الوحيد لكلمة آية؟ هل ده المعنى الأول لكلمة آية؟ في اللغة العربية كلمة آية ممكن تكون معناها علامة. النبي صلى الله عليه وسلم قال آية المنافق 3، إذا وعد أخلف وإذا حدث كذب وإذا اؤتمن خان. آية المنافق يعني علامة المنافق، المنافق له علامات، فالنبي بيقول آية المنافق 3 يعني علامة المنافق 3. فكلمة آية لغويا في اللغة العربية زي ما انتم شايفين المعجم بيقول إن لها معاني زي علامة وزي معجزة وزي كذا وكذا وكذا، لكن المعنى الأول علامة. أنا أعطيك آية إن أنا قادم أعطيك علامة، ده المعنى العربي لكلمة آية.
ايه بقى المعنى العبري للكلمة؟ الكلمة العبرية اوت اللي هي آية. النص العبري يقول لخن يتن أدوناي هو لخم اوت هني هالمهرة ويولدت بن ذكرات شمو عمانوئيل. لخن يتن أدوناي هو لخم اوت. اوت اللي هم مترجمينها آية، وإن احنا قلنا كلمة آية في العربي معناها إما علامة أو معجزة، مش شرط تكون معجزة. كلمة آية هنا أو كلمة أوت المفسرين المسيحيين بعضهم بيقول إن معناها معجزة، اول حاجه اشعياء بيقول دي معجزه، ها الرب نفسه يعطيكم ايه. وبعضهم بيقول لا، كلمة أوت اللي في النص ده إشعياء 7:14 معناها علامة أو دليل أو برهان أو أمارة، زي القس نصيف قلادة في الفيديو ده. صين علامة، كلمة آية هنا بمعنى علامة، ومش بس آية بمعنى عمل قوة فقط، لكن كمان تيجي بمعنى علامة تأكيد. وكذلك زي النص اللي في الترجمة العربية المبسطة، نص إشعياء 7:14 الترجمة العربية المبسطة تقول لهذا الرب نفسه سيعطيكم الدليل. النص بيتكلم عن دليل مش عن معجزة، وبعضهم محتار هي علامة ولا معجزة، زي القمص داود لمعي. ربنا اللي بعت مع أشعياء بيقول له اطلب أمارة عشان تتأكد ان اللي بيقوله ربنا هيحصل. في اكتر من كده عرض، اطلب يا سيدي معجزة. والصحيح طبعا ان كلمة اوت معناها نفس بالضبط معنى كلمة آية العربية، حتى التشابه الصوتي بينهم واضح جدا، حتى ان جيزينيوس وقواميس كتيرة ومعاجم كبيرة لما بيعطوا معنى الكلمة بيستدلوا من العربي، لأن العربي والعبري الاثنين من عائلة لغوية واحدة اللي هي عائلة اللغات السامية. فبيقول لك إن أوت تساوي كلمة آية، وكلمة آية في العربي زي ما قلنا ممكن تجيب معنى علامة، ممكن تجيب معنى معجزة. وأهم من المعاجم والقواميس هو إن احنا نشوف الكتاب بيستخدم الكلمة دي إزاي، يعني نشوف الترجمة العربية أو الكتاب بيستخدم كلمة اوت ازاي. بنسميها علميا الاستخدام الكتابي، يعني انا اشوف نفس الكلمة العبرية واشوف السياق بتاعها مذكور ازاي. يعني احنا عندنا في تكوين الاصحاح 17 لما الرب امر ابراهيم عليه السلام بالختان، قال له ان الختان ده هيكون علامة بيني وبينكم، بيني وبينك يا ابراهيم وبين نسلك الى الابد. بيقول في تكوين الاصحاح 17 الفقرة 11 هذا هو عهدي الذي تحفظونه بيني وبينكم وبين نسلك من بعدك، يختن منكم كل ذكر فتختنون في لحم غرلتكم فيكون علامة عهد بيني وبينكم. علامة عهد، كلمة علامة هنا اللي الترجمة العربية حطتها علامة، في النص العبري بيقول اوت، فالمترجم نفسه عارف ان كلمة آية او كلمة اوت معناها علامة عادي ومعناها معجزة، فمش شرط ان الكلمة كل لما تيجي نفهم ان هي معجزة، لا ده معناها الاساسي علامة عادية. فاللي يقول لك ان كلمة اوت معناها معجزة قل له عيب عليك، ما تضحكش عليا. ناخد مثال تاني في تثنية 11-18 يقول فضعوا كلماتي هذه على قلوبكم ونفوسكم واربطوها علامة على أيديكم ولتكن عصائب بين عيونكم. فالمترجم نفسه ترجم كلمة اوت علامة، يعني مرة ترجمها علامة ومرة ترجمها آية. طب ما ترجمها علامة، ما ترجمها آية في كله، طيب خلي الترجمة موحدة، ليه مرة ترجمها آية ومرة ترجمها علامة؟ مع ان كلمة آية مش معناها معجزة بس، لكن المسيحيين مع الأسف البسطاء غالبا يعني، وحتى المفسرين اللي عرضنا كلامهم بيضحكوا على الناس ويقولوا لهم ان كلمة آية معناها معجزة، النص بيتكلم عن معجزة، مع ان كلمة اوت ممكن تكون معجزة ممكن تكون مش معجزة. ناخد مثال ثالث على الاستخدام الكتابي لكلمة اوت في الكتاب المقدس. في يشوع الإصحاح 4 الفقرة 5 يقول وقال لهم يشوع اعبروا أمام تابوت الرب إلهكم إلى وسط الأردن وارفعوا كل رجل حجرا واحدا على كتفه حسب عدد أسباط بني إسرائيل لكي تكون هذه علامة. يشوع بيقول لهم كل واحد يشيل حجر على كتفه عشان تكون دي علامة في وسطكم، علامة. فهو لو قال لك ان كلمة اوت معناها معجزة قول له طيب ما هي كلمة اوت جت في النص ده، فايه المعجزة ان واحد يشيل حجر على كتفه؟ وايه المعجزة ان يحصل ختان للإنسان؟ وايه المعجزة في الكلام ده كله؟ الكلام بيتكلم عن علامة عادية جدا. كلمة اوت زي ما قلنا
معناها إما علامة وإما معجزة. المعنى الأساسي لها إن هي علامة، وده الكلام اللي مع الأسف المفسرين المسيحيين ما بيقولوهوش للمسيحيين. في ترجمة God News Bible تقول في إشعياء 7:14 Well then the Lord himself will give you a sign will give you a sign علامة. المترجمين نفسهم عارفين ان الكلمة دي بتتكلم عن علامة. طيب نشوف ترجمة تانية زي ترجمة King James Version اللي هي أشهر ترجمة إنجليزية، تقول في ترجمة النص إشعياء 7:14 Therefore the Lord himself shall give you a sign. a sign يعني علامة، ما قالوش miracle ولا قالوا أي حاجة تدل على شيء معجز. فالنص ده كثير من الترجمات المهمة ترجموه sign يعني علامة. ترجمة الحياة اللي هي ترجمة عربية للكتاب المقدس ترجمة النص ده في إشعياء 7:11 بيقولوا في النص اللي قبله يعني مباشرة اللي هو بيتكلم في نفس السياق اطلب علامة من الرب إلهك. اطلب علامة، النص بيتكلم عن علامة، ده من خلال ترجمات كثيرة ومن خلال البحث اللغوي في المعاجم ومن خلال استخدام الكتابي. وهنتأكد أكتر لما ندرس السياق ونشوف سياق القصة كلها بتتكلم عن علامة ولا بتتكلم عن معجزة. الكلمة الثانية اللي هنحللها بنفس الطريقة كلمة العذراء. النص العبري يقول لاخين يتين أدوني هو لاخيم أوت هني هعلما. ها اللي هي أداة التعريف، علما اللي هي الكلمة اللي مترجمينها عذراء. هل الكلمة دي بتتكلم عن عذراء؟ أنا كمسلم ما عنديش مشكلة إطلاقا إن المسيح عليه السلام ولد من مريم بدون جماع، ولد من عذراء، ما عنديش مشكلة في الكلام ده إطلاقا، بالعكس ده من صميم ديني ولازم أؤمن بيه. لكن المشكلة إن الأساوسة بيكذبوا ويقولوا لك إن الكلام ده مذكور في العهد القديم قبل المسيح ب 750 سنة تقريبا، ومذكور إن المولود هيكون عمانوئيل الذي تفسيره الله معنا، يعني المولود هيكون إله. دي المشكلة. أنا بالنسبة لي ما عنديش مشكلة. فهل كلمة علما معناها العذراء؟ بعض المسيحيين بيقولوا لك كلمة علما معناها عذراء، وبعضهم بيفتي أكتر ويقول لك ده مش عذراء عادية، ده عذراء مخطوبة. كلمة علما عذراء مخطوبة، مش أي عذراء عادية، عذراء مخطوبة. ومريم كانت مخطوبة لشخص اسمه يوسف النجار، فده دليل إن النص دقيق جدا عن العذراء مريم. والجماعة اللي بيدرسوا في اللغات يقولوا إن الكلمة في اللغة العبرانية بتدل على إنها عذراء مخطوبة، لأن اللفظ في العبري للبنت البكر اللي مش مخطوبة غير البنت المخطوبة غير المرأة المتزوجة. فاللفظ هنا كان بينشن بتدقيق جدا على العذراء مريم. زي ما شفنا الأنبا رفائيل بيقول إن الكلمة العبرية معناها عذراء مخطوبة، فهي دقيقة عن مريم. وكذلك نفس الكلام قاله أنطونيوس فكري اللي هو المفسر المسيحي المعروف، وكذلك المفسر تدرس يعقوب ملطي قالوا نفس الكلام. الاثنين تقريبا بيغشوا من بعض او بيغشوا من مصدر كيو، مصدر ثالث غيرهم، الله اعلم بيغشوا من مين يعني. المهم الاثنين بيقولوا النساء في اللغة العبرية في 3 كلمات تعبر عنهم. الكلمة الأولى بتولية. ايه بتولية دي؟ في كلمة عبرية اسمها بتولية، هم قصدهم بتولا، بيكتبوا اي كلام يعني، وبيقولوا ان معناها عذراء غير مخطوبة. ايوه فين الدليل؟ طيب ادينا دليل ان هي معناها عذراء غير مخطوبة. سواء بقى هي كلامك صح او غلط، بس لازم تعطي دليل، خاصة ان احنا بنتكلم في نقطة فيها جدال كبير جدا بين المسيحيين واليهود. اليهود بيقولوا لا الكلمة دي معناها صبية، والمسيحيين بيقولوا لا معناها عذراء. فانت لما تتكلم لازم تعطي دليل. انت بتتكلم في نقطة خلافية بينك وبين اليهود اللي هم اصحاب الكتاب الاصليين. الخلاف ده بين اليهود وبين المسيحيين من القرن الثاني الميلادي ومن القرن الاول الميلادي. يعني عندنا حوار يوستينوس مع تريفون اليهودي. يوستينوس ده شخص مسيحي قديس يعني، وتريفون شخص يهودي، وبيتحاوروا وبيتناقشوا حول النص ده من القرن الثاني الميلادي. فاحنا بنتكلم في نقطة خلافية قديمة جدا. فانت لما تتكلم فيها انت مفسر، المفروض مفسر عالم كبير يعني، لما تتكلم تعطينا أدلة طالما انت اصلا ما تعرفش عبري. فهو بيقول لك بتولية معناها عذراء غير مخطوبة، طبعا هي اسمها بتولا ومعناها عذراء، ما لهاش علاقة بقى مخطوبة ولا مش مخطوبة، بتتكلم عن الحالة الجنسية عذراء. وبيقول لك الكلمة الثانية كلمة إيسا قصده إيشا، برضو ما يعرفوش عبري أنطونيوس وتدرس ومسيحيين كتير يعني،
لكن دول مسيحيين يا جماعه مفسرين وبيكتبوا تفسيرات، يعني على الاقل انت ما بتعرفش عبري مش مشكله، ارجع لواحد بيعرف عبري واساله الكلمه بتتكتب ازاي وبتنطق ازاي. هيقول لك ان اسمها بتولا واسمها ايشا. ايشا يعني امراه عاديه. ويقول لك ان الكلمه الثالثه هي كلمه الما. هي اسمها علما، مش الما، مش بالالف. انت عربي بتعرف تقول العين، غير بقى يهود الغرب ما يعرفش يقول العين فبيقولها الما. انت بتعرف تقول العين قول علما. اما انت ما تعرفش هي ايسا ولا كيسا، اسمها ايشا. علما هو بيقول لك ان علما تدرس يعقوب ملطي وانطونيوس فكري بيقول لك ان علما بيفتوا بقى بيقول لك ان علما يعني هم بيقولوا علما معناها عذراء قد تكون مخطوبه. ايه قد تكون مخطوبه دي؟ يعني هي مخطوبه ولا مش مخطوبه؟ انت مش متاكد ولا الكلمه اللي مش متاكده؟ كلمه علما ما تتكلمش عن عذراء ولا مش عذراء، بتتكلم عن فتره عمريه، فتره سنيه، بتتكلم عن عمر، بتتكلم عن صبيه، بغض النظر بقى هي عذراء ولا مش عذراء، بتتكلم عن صبيه في عمر مناسب للزواج. فالكلمه مالهاش علاقه بقى بمخطوبه ولا مش مخطوبه، فبلاش بقى كذب على الناس وبلاش تضليل للناس. حتى انت لما تتكلم تروح تجيب قواميس، انت ما تعرفش هي ايسا ولا كيسا ولا الما ولا بتوليه ولا بتولا، ما تعرفش حاجه في العبري، ارجع للمعاجم، ارجع للمتخصصين، ارجع للاستخدام الكتابي للكلمه. روح شوف كلمه علما جت في الكتاب ازاي. قبل ما ندخل للاستخدام الكتابي نشوف الاول تحليل كلمه علما. كلمه علما هي كلمه مؤنثه، المذكر بتاعها علم. كلمة علم معناها غلام. واضح التشابه بين العبري والعربي هنا، لأن العبري ما فيهوش غين، فعلم وغلام كلمة واحدة. علم وغلام ده كلام المعاجم مش كلامي، ما بفتيش أنا كمان. فعلم معناها غلام، صبي، فترة عمرية، سواء بقى هو مارس الجنس أو ما مارسش، بيتكلم عن فترة عمرية. المذكر بتاعها قلنا علم، المؤنث علما. يبقى لما المذكر يكون غلام أو صبي يبقى المؤنث يكون معناه غلامة أو صبية، زي ما جيزينياس بيقول إن معناها غلامة. بتكلم عن فترة عمرية ملهاش علاقة بقى بكون الفتاة دي مارست الجنس ولا ما مارستش، إن احنا بنتكلم عن صبية. خلونا نقرأ من الكتاب ده، الكتاب التقيل ده اسمه الكتاب المقدس قراءة رعاية. بيقول في نص 7:11 آية: لسنا بالضرورة أمام معجزة بل واقع أمام عيوننا. المهم في 7:14 يقول: الآية هي ولادة ولد، والمرأة الصبية علما هي زوجة الملك. فهنا بيقولوا إن المرأة الصبية، كلمة علما معناها صبية زي ما احنا قلنا. نقرأ بعد كده اقتباس تاني من كتاب برضو كبير، ويريد بعد كده تفكرونا بلاش الكتب الكبيرة دي. الكتاب اللي هو العهد القديم العبري، ترجمة بين السطور، عبري عربي، الأبوان بولس الفغالي وأنطوان عوكر. الكتاب ده اللي هو فيه كل سطر عبري تحته سطر عربي، كل كلمة بكلمتها. بيقول في إشعياء 7:14 تحت كلمة علما ترجموها الصبية. وكثير من ترجمات الكتاب المقدس ترجموا كلمة علما في النص ده الصبية. فحتى ترجمات الكتاب المقدس والعلماء المسيحيين الكبار زي بولس الفغالي وأنطوان عوكر في كتاب العهد القديم العبري بين السطور ترجموا الكلمة إلى الصبية. فالكلمة ما ينفعش واحد مسيحي يجي يقول لك إن الكلمة دي معناها العذراء. ما تخليش القس يضحك عليك ويخدعك لما يقول لك إن الكلمة دي معناها عذراء قد تكون مخطوبة، أو الآن برافائيل قال عذراء مخطوبة جزم بالكلام ده. قول له هات الدليل، اديني دليل سواء من المعاجم، ويستحسن بلاش المعاجم. ليه بلاش المعاجم؟ لأن اللي بيكتب المعجم أكيد يعني سواء لو مسيحي أو يهودي بيتأثر بمعتقداته الأساسية. يعني اليهودي لو شفت انت كتابات اليهود هتلاقيهم بيجزموا ان الكلمة معناها صبية، هو يهودي فعشان كده بيقول كده، سواء ممكن يكون كلامه صح ممكن يكون كلامه غلط. المسيحي بيقول ان الكلمة معناها عذراء، ممكن يكون كلامه صح ممكن يكون كلامه غلط. وبعض المسيحيين بيقولوا ان معناها صبية. الأحسن من ده كله ايه بقى؟ ان انت ترجع بنفسك وتشوف كلمة علما جت في الكتاب ازاي. الاستخدام الكتابي للكلمة، كلمة علما جت بمعنى ايه في خلال الكتاب نفسه. كلمة علم اللي هي المذكر بتاع علما جه في الكتاب في اماكن كثيرة جدا، منها صموئيل الاول الاصحاح 17 الفقرة 56 يقول:
فقال الملك اسأل ابن من هذا الغلام. ابن من هذا الغلام؟ الولد ده ابن مين؟ فهو بيقول غلام ولا بيتكلم عن ولد ما مارسش الجنس؟ بيتكلم عن فترة عمرية. الملك بيقول اسأل ابن مين الولد ده، ابن مين الغلام ده. كلمة علم ترجموها غلام، المترجمين نفسهم عارفين ان علم غلام، فليه ترجموا المؤنث بتاعها اللي هو علماء الى عذراء؟ ليه ما ترجموهاش غلامة او صبية او جارية؟ اسأل نفسك ليه بيحاولوا يخدعوك. وكذلك في صموئيل الاول 20:22 ترجموا كلمة علم الى غلام، فلما يكون المذكر غلام يبقى المؤنث غلامة او صبية. نشوف بقى المؤنث بتاعها اللي هي كلمة علماء، اللي هي الكلمة الاساسية النهاردة. علماء زي ما قلت معناها صبية، بغض النظر بقى عن حالتها الجنسية، بتكلم عن فترة عمرية. في تكوين 24:43 نص بيتكلم عن علماء، بيقول له في واحدة انت هتروح لها هناك، الفتاة اللي هتشوفها وتسقيك مية، الفتاة دي انت تخطبها. فالكلمة فتاة هنا جت علماء، يعني انت هتروح وتشوف العلماء اللي هتسقيك مية وتسقي جمالك مية، العذراء دي تخطبها لإسحاق. فالنص بيقول علماء، والمفسرين المسيحيين بيقول لك ان علماء يعني عذراء مخطوبة، فهو راح يخطب واحدة مخطوبة يعني. طب حتى هي لو عذراء عادية سواء بقى مخطوبة او مش مخطوبة، فايه علاقة كونها عذراء بان هو راح يخطبها؟ هو هيعرف منين ان هي عذراء؟ هو بيقول له فليكن ان العلماء اللي تسقيك مية وتسقي جمالك مية، العذراء دي تخطبها لإسحاق. طيب هو هيعرف منين ان هي عذراء؟ لو كان كلمة علماء معناها عذراء فهي ملهاش معنى هنا في الكلام ان العذراء اللي جايه تسقيك مية كذا كذا، هو ما يعرف منين ان هي عذراء. لكن لو قلنا فليكن ان الفتاة او ليكن ان الصبية عمر معين، لما تيجي تسقيك مية وتسقي جمالك مية، الفتاة دي تخطبها لابن إسحاق. ده سيدنا إبراهيم بيقول يعني. فواضح من سياق الكلام ان هو بيتكلم عن فتاة عادية جدا وصبية عادية جدا، حتى ان الكتاب نفسه الترجمة العربية نفسها اللي بين المسيحيين العرب اللي هي ترجمة نص إشعياء 7:14 إلى عذراء، ترجمة النص بتاع التكوين ده ترجمته إلى فتاة. فالترجمة نفسها عارفة ان الكلمة مش معناها عذراء، لكن بتخدع الناس وبتضللهم وتقول لهم ان كلمة إشعياء 7:14 علماء معناها العذراء، مع انهم نفسهم ترجموا نفس الكلمة في مكان تاني الى الفتاة. مثال تاني على الاستخدام الكتابي لكلمة علماء في سفر الخروج الإصحاح الثاني الفقرة 8 في قصة موسى عليه السلام لما رموه في البحر واخته تبعته، وبعدين بنت فرعون وفقا للكتاب المقدس اخذت الولد ده، والولد رفض المرضعات كلهم. فأخت موسى قالت لبنت فرعون أنا عندي واحدة ترضعه. فقالت لها ابنة فرعون اذهبي، فذهبت الفتاة. ذهبت مين؟ الفتاة. ودعت أم الولد، فذهبت الفتاة. هنا كلمة الفتاة جت في النص العبري علماء. فلو احنا ترجمنا بقى بنفس طريقتكم هنقول فذهبت العذراء، لها معنى. بنت فرعون بتكلم أخت موسى، قالت لها روحي، فراحت الفتاة. هل ما يعقل ان النص يكون فراحت العذراء فذهبت العذراء؟ ايه علاقة عذراء ولا مش عذراء بكلامنا هنا؟ بيتكلم عن فترة عمرية. فذهبت الصبية، فذهبت الفتاة، راحت عشان تنادي ام موسى عشان ترضع موسى. المترجم نفسه اللي في نفس الترجمة دي اللي هي الترجمة اللي بتستخدمها انت كمسيحي، ترجم كلمة علماء هنا في النص ده الى فتاة. فالمترجم نفسه عارف ان الكلمة معناها فتاة او صبية، عمر، فترة عمرية، مش حالة جنسية، مش عذراء أو غير عذراء. المترجم بيخدعك يا صديقي المسيحي. في المزمور رقم 68 الفقرة 25 المترجم نفسه اللي بيخدعكم والأساوسة اللي بيخدعوكم ترجموا كلمة على موت اللي هي جمع علماء. تعرفين الجمع في اللغة العبرية لو كلمة مؤنثة زي علماء مؤنث بيجمعوها بالواو والتاء في الآخر، على موت. فترجموا كلمة على موت إلى فتيات، ما قالوش عذراوات. فالمترجم بيخدعك، صدقني المترجم والأساوسة بيخدعوك وبيقولوا لك إن الكلمة دي معناها عذراء، وبعضهم بيفتي أكتر ويقول لك إن هي عذراء مخطوبة، يعني مش عذراء بس، ده عذراء مخطوبة يعني منطبقة بالسنتيمتر على مريم. ظاهر أمامكم على الشاشة تفسير علماء التناخ، يعني عالم التناخ اللي هو العهد القديم يعني، وبيقول إن كلمة علماء معناها امرأة صغيرة أو فتاة صغيرة. الكلمة بقى اللي هي معناها فعلا عذراء
مش زي تضليل الأساوسة والمترجمين، هي كلمة بتولا. كلمة بتولا معناها فعلا عذراء، وجات في تكوين 24:16 وكانت الفتاة عذراء ولم يعرفها رجل. عذراء ولم يعرفها رجل، فحط لك لم يعرفها رجل عشان يؤكد ان هي عذراء، وكلمة عذراء هنا جت بتولا. في إشعياء 54:4 النص بيقول فإنك تنسين خزي صباكي. كلمة صبا دي اللي هي المفروض مشتقة من صبية وكلها مشتقات واحدة، فكلمة صباكي هنا اللي هي جت علومايخ. فاكرين كلمة عالم، علما، علومايخ، الخاء اللي في الآخر ديت اللي هي الضمير، يعني صباك الكاف دي، فهي علوم اللي هي الصبا، يبقى علومايخ صباكي. فحتى المترجم نفسه عارف ان هي متعلقة بالصبا، يعني الكلمة بمشتقاتها سواء للذكر او للأنثى او المصدر بتاعها او الاسم، كلها بتتكلم عن فترة عمرية، فترة الصبا، فترة الشباب، مش حالة جنسية يعني. طب كلمة عذرة، العذرة في اللغة العربية اللي هي غشاء البكارة يعني، فكلمة عذرة المفروض تكون مشتقة من ايه؟ من عذراء، كلها اشتقاقات واحدة، يعني هي نفس الكلمة عذراء عذرة، نفس الاشتقاقات، زي في العرب أقول ولد، يلد، ولادة، كلها اشتقاقات من مصدر واحد. فكلمة عذرة المفروض لو كلمة علماء هي عذراء يبقى كلمة عذرة تكون مشتقة من كلمة علماء، لكن احنا بنلاقي ان كلمة عذرة مشتقة من كلمة بتولا، بتولي هالنعر، عذرة الفتاة، يخرجوا عذرة الفتاة إلى شيوخ المدينة. عذرة الفتاة اللي هو غشاء الفتاة عشان يثبتوا إن الفتاة ما لم تزني مسبقا. بتولي هالنعر، عذرة الفتاة. ما جابوش كلمة مشتقة من علماء عشان يقولوا عذرة، ما هي لو علماء يعني عذراء، فعذرة هتبقى مشتقة من علماء، لكن لأن بتولا هي العذراء فالكلمة المشتقة من بتولا العذرة هتبقى بتولي هالنعر، عذرة الفتاة، مضاف ومضاف إليه، بتولي هالنعر، عشان الناس ما تكونش تاهت من كلامنا ده وتفصيلاتنا اللغوية والمعاجم والاستدلالات اللغوية والاستخدام اللغوي ومش عارف إيه، استخدام الكتاب وغيره. نلخص كلمة أوت قلنا معناها علامة، قد تكون علامة عادية، قد تكون علامة إعجازية. كلمة علما معناها صبية، وكلمة بتولا معناها عذراء، وقلنا إن الاشتقاقات بتاعتها عذرة بتولي، وقلنا إن كلمة علما المذكر بتاعها علم، وجبنا المصدر بتاعها، وجبنا الاستدلالات اللغوية والاستخدامات الكتابية للكلمة والمصدر والمذكر والاستخدامات دي كلها، وأثبتنا إن المفسر والمترجم بيخدعوا الناس وبيقولوا لهم إن الكلمة بتقول عذراء، في حين إن هم نفسهم عارفين واستخدموا نفس الكلمة في أماكن تانية عشان يقولوا صبية أو فتاة أو صبا. وطبعا عرضنا معاجم وقواميس، وعرضنا ترجمات، وعرضنا كتب، وعرضنا فيديوهات، وعرضنا فتي كتير لعلماء المسيحيين وكذب مع الأسف، لكن هي دي الحقيقة، إن هم بيكذبوا عشان يخدعوا ويضللوا المسيحيين. مع الحقيقة أنا آسف إن أنا بقول كده، ما بحبش أتهم حد بإن هو بيكذب أو حاجة، لكن دي الحقيقة، إن هو عارف إن الكلمة معناها مش عذراء، وإن هو نفسه استخدم الكلمة في أماكن تانية عشان يقول لك إن هي صبية وصبا وصباكي ومش عارف إيه، لكن في المكان ده في إشعياء 7:14 قال لك عذراء عشان يخدعك أنت كمسيحي، ومع الأسف أنت بتصدقهم لأن أنت ما تعرفش عبري، وحتى المفسر نفسه ما يعرفش عبري، بس المفسر يقدر يوصل لحد يعرف عبري ويقدر يسأله، بدل ما يقول إيسا ويقول ألما ويقول بتولية، وبدل ما يقول إن بتولا معناها عذراء مخطوبة ولا غير مخطوبة، بدل الفتي ده كله يقدر يسأل ويقدر يبحث بنفسه. هو مسؤوليته إن هو يبحث ويعطيك المعلومة الصحيحة، لكن هو مع الأسف بيعطيك المعلومة المضللة، المعلومة الخاطئة. من الأشياء الطريفة جدا إن كتير من المسيحيين، حتى إن بعض العلماء المسيحيين بيقولوا الكلام ده، يعطيكم السيد نفسه آية. المعجزة هنا مش تخرج من يده، مش يتمم فعل خارجي، هو نفسه اللي هيكون معجزة. ايه ده؟ ما تتفهمش خالص إلا بعد التحقيق دي. ولكن يعطيكم السيد نفسه آية. قبل ما أوصل للآية العذراء بدي أحكي عن هالكلمة، وراح ياخد منك شوية وقت اليوم أكتر. اللي هي نفسه. أنا كنت عايز أسألك في الكلمة دي. الرب يبارك. نفسه هون يعني خلينا نسأل سؤال، يا هل ترى النبوءات أو المعجزات التي أعطيت بواسطة موسى مين كان عم يعطيها؟
الرب من خلال المعجزات اللي صنعها الرب من خلال موسى. الله صنعها من خلال موسى. فإذا في فرق بين كلمة إنه الله كان عم يصنع المعجزات وبيعطي أمر معين، لكن هون يعطيكم السيد نفسه. هون السيد هون إشارة لله بالزبط. أو الكلام عن الله بالضبط. الله نفسه سيكون الآية. ولكن بصوا اسمعوا بقى، ولكن يعطيكم السيد نفسه آية. يعني إيه بقى؟ السيد قلنا السيد الرب يعطيكم آية، ده ما حدش طلب. أحاز قال له اطلب آية، عمك طلبك رفعه، قال له مش هطلب. فربنا زعل، قال له طب أنا هديك آية، بس بقى مش هديك آية شمس تقف في السماء، ولا أرض بحر يتشق، ولا صخرة تطلع مية، ده كل ده كلام صغير بقى. أنا أعطيكم نفسي آية. إيه ده بقى؟ ده كلام يخلي الواحد شعر راسه يقف. يعني إيه؟ قال أنا بنفسي هبقى المعجزة. طبعا الحركة دي عبارة عن شقلباص كده وحركات بهلوانية، تحس إن أنت في سيرك، لأن الكتاب نفسه الترجمة نفسها بتقول في الإصحاح 7 الآية 14 بيقول ولكن يعطيكم السيد نفسه آية. يعطي السيد نفسه بالضمة يا جماعة، والله بالضمة. نفسه مش نفسه، ما هي لو نفسه تبقى مفعول به. يعطي السيد نفسه مفعول به، وأعطى نفسه بالفعل مفعول به، لكن النص بيقول يعطي السيد نفسه. تأكيد النص بتاعه كله بيقول كده. النص العبري بيقول لخان يتين أدوناي هو لخيم أوت، لكن يعطي السيد هو لكم آية. الكلام كله بيتكلم عن تأكيد. ليه بيتكلم عن تأكيد؟ لأن السياق بيقول كده. السياق نفسه بيقول إن هو كان لازم الرب يؤكد الشيء ده. إشعياء قال لأحاز اطلب لنفسك علامة من الرب، إن الرب هينجيك يعني من المشكلة اللي أنت فيها. فأحاز لأنه غير مؤمن فقال له أنا مش عاوز حاجة من الرب. فإشعياء قال له لكن الرب نفسه هيعطيكم آية. الرب بنفسه هو اللي هيديكم الآية. أنا نفسي هعمل لكم فيديو عشان أقول لكم المعلومة الصحيحة. أنا نفسي هعمل لكم، بتكلم في حاجة مهمة وبأكد عليها. يجي بقى المفسر بقى حركة سيرك كده وحركة بهلوانية يقول لك يعطي السيد نفسه آية. عيب، حرام، والله حرام تخدعوا الناس بالطريقة دي. بعض المفسرين بيقولوا لك إن اليهود نفسهم ترجموا نفسهم، خلي بالكم كلمة نفسهم دي، إن اليهود نفسهم ترجموا كلمة علماء في الترجمة السبعينية إلى بارسينوس، اللي بارسينوس معناها عذراء. فبيقول لك إن اليهود نفسهم كانوا عارفين إن كلمة علماء معناها عذراء، بيقولوا كده. خلونا نشوف بقى كلامهم ده صح ولا غلط. طبعا اللي بيقول لك إن الترجمة السبعينية تمت قبل الميلاد، قول له أنت كذاب وأنت بتخدعني. ليه؟ أولا قصة الترجمة السبعينية باختصار وردت من أقدم مصدر بيذكر القصة اسمه رسالة أرستياس. أرستياس بيقول إن أمين مكتبة الإسكندرية طلب من الإمبراطور بطليموس فيلادلفيس إن هو يضم لمكتبة الإسكندرية نسخة من كتب الشريعة اليهودية، بيتكلم عن كتب الشريعة أسفار موسى الخمسة. فأرسل فعلا إلى اليهود في القدس وقال لهم ابعتوا لي نسخة من أسفار الشريعة. بعتوا له نسخة فعلا وبعتوا له مترجمين وترجموها. فالكلام كله، القصة كلها بتتكلم عن الأسفار الخمسة الأولى فقط. سفر يشعياء مش من ضمن الأسفار الخمسة الأولى، يعني المترجمين ما ترجموش غير الأسفار الخمسة الأولى. باقي الأسفار ترجموا وضموا إلى الترجمة السبعينية فيما بعد، في قرون بعد كده تصل القرن الأول أو حتى القرن الثاني بعد الميلاد انتهت الترجمة السبعينية لتضم الكتاب المقدس بأكمله. نقرأ اقتباس مهم من كتاب الترجمة السبعينية للكتاب المقدس بالمقارنة مع النص العبري والترجمة القبطية، سفر التكوين، إعداد الراهب إبيفانيوس المقاري. إبيفانيوس المقاري اللي اتقتل في دير الأنبا مقار من تقريبا شهر، الرهبان قتلوه في الدير مع الأسف. يقول في الكتاب في صفحة 5 في المقدمة: تاريخ الترجمة السبعينية. تعتبر الترجمة السبعينية للعهد القديم أقدم ترجمة يونانية وصلت إلينا نقلا عن النص العبري الأصلي. تمام. وأسفار موسى الخمسة هي أول الأسفار التي تم ترجمتها. بيتكلم عن إيه؟ أسفار موسى الخمسة هي أول الأسفار التي تم ترجمتها. بعد كده شوية الصفحة الثانية اللي بعدها مباشرة يقول صفحة 6: وبالرغم من أن هذا العنوان كان يقصد به في المقام الأول الأسفار الخمسة
التي تم بالفعل ترجمتها في ذلك الوقت، إلا أن الاسم اتسع فيما بعد ليشمل كل أسفار العهد القديم التي ترجمت في وقت لاحق. فترجمة سفر إشعياء ما ينفعش إن أنت تقول الترجمة دي تمت قبل الميلاد، أو إن هي تمت مع بطليموس فيلادلفيوس، لأن بطليموس ما ترجموش غير 5 أسفار بس، 5 أسفار بس يا جماعة والله. فسفر إشعياء لما ترجم بارثينوس، لأن المترجم أصلا هو عاوز يقول لك إن هي عذراء، المترجم هو نفسه مسيحي. الترجمة السبعينية مش كل الأسفار عملها اليهود، عملوا أسفار 5 أسفار بس، باقي الأسفار ترجمت في قرون وفي أزمنة وبطرق مختلفة تماما. الترجمة السبعينية كانت متداولة بين الآباء الرسل والتلاميذ، بدأت سنة 283 قبل الميلاد واستمرت لسنة 200 تقريبا بعد الميلاد، 5 قرون كاملة. يعني بدأت بأسفار موسى ال5، ده كان الغرض، لكن عجبتهم الفكرة وقرروا انهم ياخدوا ال3 أقسام بتوع العهد القديم. بعد 72 يوم أتم الشيوخ ترجمة أسفار موسى ال5. وبيحكوا قصة طريفة جدا، بيقولوا إن كان في واحد من ضمن 72 شيخ بيترجموا، 72 شيخ اللي هم ترجموا الترجمة السبعينية، واحد اسمه سمعان الشيخ. سمعان الشيخ كان بيترجم سفر إشعياء اللي هو أصلا ما ترجمش في وقت الترجمة السبعينية مع بطليموس فيلادلفيوس. المهم يعني جه سمعان يترجم كلمة علماء، قال لي أنا لو ترجمتها عذراء هتبقى مشكلة، الإمبراطور مش هيصدق إن الكلمة دي معناها عذراء، مش منطقي إن عذراء تحبل وتلد. فكان عاوز يترجمها إلى نيانيز اللي هي فتاة أو صبية، فجاله الروح القدس وقال له ترجم الكلمة بارثينوس، ترجمها إلى عذراء زي ما هي، هم بيقولوا إن كلمة علماء عذراء يعني، فترجمها بارثينوس زي ما هي، ما تغيرش في المعنى، وهنمد في حياتك في عمرك لحد لما تمسك الولد ده وتشيله على ايديك. وفعلا الاسطوره بتاعتهم بتقول ان سمعان شال يسوع على ايديه وامن وقال الان يا رب انا صدقت ان هي فعلا نبوءه او مش عارف ايه، ومات. وانا بقول لهم هاتوا لنا مصدر للكلام ده، هاتوا لنا مصدر، سواء مصدر كتابي، مصدر تاريخي، مصدر نقل شفهي للكلام. وانتوا بتقولوا ده تقليد شفهي، يعني واحد نقله للتاني نقله للتالت، هاتوا لنا سند للكلام ده. مفيش. ده غير ان القصه مش منطقيه، لان الترجمه السبعينيه لما ترجموها لبطليموس فيلادلفيوس كانت الاسفار ال5 الاولى بس، يعني ما كانش فيها سفر اشعياء. فازاي انت بتقول ان سمعان الشيخ ترجم سفر اشعياء لبطليموس، مع ان سفر اشعياء ما ترجمش لبطليموس اصلا، اللي ترجمه ال5 الاولى بس. والمشكله كمان ان كلمه بارثينوس مش معناها عذراء بس، ده ممكن تكون واحده زنت او واحده مارست الجنس اسمها بارثينوس. فيعني مثلا في سفر التكوين صح 34 في بنت اسمها دينا بنت سيدنا يعقوب، خرجت عشان تتمشى في الحقل، فواحد اسمه شكيم ابن حمور شافها، عجبته بقى الفتاة دي ومش عارف ايه، فزنى بيها، اغتصبها. يعني دلوقتي دينا ما بقتش عذراء. النص بعدها على طول مباشرة في تكوين 34:3 بيقول وتعلقت نفسه، يعني نفس شكيم، بدينا فأحب الفتاة ولاطف الفتاة. الفتاة هنا اللي جت في النص اليوناني بارثينوس، الفتاة هنا اللي جت في النص اليوناني بارثينوس. فلو بارثينوس عذراء، فازاي تيجي على فتاة او تيجي على واحدة هي لسه مغتصبة؟ ده هي خلاص دينا ما بقتش عذراء. النص بعد اغتصابها بيسميها بارثينوس، النص اليوناني اللي هي الترجمة السبعينية. اللي انت بتقول ان بارثينوس معناها عذراء، فتاة عذراء لن تمارس الجنس، لا انا بقول لك ان بارثينوس نفسها بتيجي عن فتاة مارست الجنس عادي. فالسبعينية مش كلها ترجمها اليهود، وكلمة بارثينوس مش بس بتطلق على العذراء، لا ده بتطلق على الفتاة اللي مش عذراء كمان، زي ما ذكرنا قصة دينا بنت يعقوب اللي المغتصبة وسماها النص بعد اغتصابها بارثينوس. كده احنا اتكلمنا عن التحليل اللغوي سواء من الناحية العبرية او من الناحية اليونانية. هنتكلم عن السياق، الإصحاح كله. ما ينفعش انت كمسيحي تقطع لي نص وتسيب اللي قبله وتسيب اللي بعده وتسيب اللي حواليه كله وتاخد لي النص ده كده بس وتقول النص ده نبوءة. لازم تقرأ النص في سياقه، تقرأ القصة كاملة وتشوف هي فعلا نبوءة ولا مش نبوءة، ولو كانت نبوءة هل هي نبوءة عن المسيح ولا مش عن المسيح. الإصحاح 7 من سفر إشعياء بيتكلم عن رصين ملك أرام وفقح بن رمليا ملك إسرائيل. الاثنين دول عملوا تحالف من بعض وقرروا ان هم يغزوا مملكة يهوذا اللي كان الملك بتاعها اسمه أحاز، وكان أحاز ده غير مؤمن. قرروا ان هم يغزوا المملكة دي، فأحاز اترعب جدا. فإشعياء النبي راح لأحاز وقال له ما تخافش يا أحاز،
الرب بيقول لك اطلب لنفسك علامة، اطلب العلامة اللي انت عاوزها، والعلامة دي لما تحصل خلاص المشكلة بتاعتك هتتحل تماما. فأحاز قال له أنا مش عاوز حاجة من الرب، لأن أنا مش مؤمن أصلا، مش عاوز حاجة من الرب، لا أطلب ولا أجرب الرب. إشعياء قال له اسمعوا، ولكن انتم مش عاوزين، طيب ولكن يعطيكم السيد نفسه آية، هيعطيكم علامة بنفسه. هل الصبية بعد ما ترجمناها، هل الصبية تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل، وقبل أن يكبر الصبي ويأكل كذا ويعرف الخير والشر، قبل ما الصبي ده اللي يتولد ده يعرف الخير والشر، تخلى الأرض التي أنت خاشن من ملكيها. خاشن يعني خايف، يعني يخشى يعني يخاف. الأرض اللي أنت خايف من ملكيها، الأرض دي هتخلى وأنت هتبقى آمن وأمورك هتبقى تمام، ما تخافش. إيه الكلام ده؟ إيه علاقة الكلام ده كله بيسوع؟ إيه علاقة الكلام ده بالنبوة تحصل بعد 750 سنة؟ النص بيقول له اطلب لنفسك علامة، ان انت العلامة دي لما تحصل هتبقى في امان. قال له مش عاوز، قال له خلاص الرب نفسه هيديك علامة. العلامة ان في واحدة صبية حاضرة المكان معانا دلوقتي. الصبية قال يعني لما اقول الولد سيفعل كذا، لما بتكلم عن ولد معين فهو بيتكلم عن صبية معينة. الصبية ستحبل، احنا ترجمناها قلنا صبية. الصبية ستحبل وستلد ابنا وستدعو اسمه عمانوئيل. والولد اللي هيتولد ده زي ما في النص بيقول بالظبط، بيقول ايه؟ لأنه قبل أن يعرف الصبي، النص اللي بعدها على طول رقم 16، قبل أن يعرف الصبي أن يرفض الشر ويختار الخير، تخلى الأرض التي أنت خاشن من ملكيها. الصبي اللي هيتولد ده قبل ما يعرف الخير من الشر، الأرض اللي أنت خايف منها من ملوكهم يعني، اللي هي أرام وإسرائيل، الأرض دي هتخلى، يعني أنت هتبقى في أمان. ايه علاقة الكلام ده بيسوع او مريم وحدث بتحصل بعد 750 سنة؟ مفيش اي علاقة. السياق نفسه قبلها وبعدها بيتكلم عن قصة متكاملة تخص أحاز ملك يهوذا وتخص الحرب اللي بتحصل، ملهاش اي علاقة بيسوع. ده حتى اصلا النص بيقول وتدعو اسمه عمانوئيل، ان الصبية دي ستدعو اسمه عمانوئيل. هل يسوع تسمى عمانوئيل؟ بعضهم يقولوا لك ايه بقى؟ لا، هو المقصود ان الوصف بتاع عمانوئيل، عمانوئيل معناها الله معنا، فمعناها ان يسوع يكون الله معنا. النص ما قالش سيكون وصفه عمانوئيل، لا النص بيقول وتدعو اسمه عمانوئيل، ده اسمه هو عمانوئيل. وانا يعني بطلب منكم من اي حد يجيب لي نص واحد فقط اتقال فيه عن يسوع عمانوئيل. مفيش، لن تجد نصا واحدا في كتابك المقدس باكمله يقول عن يسوع عمانوئيل، لان الكلام ده مش عنه اصلا. هتقول لي وصف، زي ما قلت ان الكلام بيقول اسمه، تدعو اسمه عمانوئيل، بيتكلم عن اسم شخص، اسم شخص بغض النظر عن معنى الاسم ده. ولو انت قلت لي ان معنى عمانوئيل ان هو اله، طيب ايه رايك في معنى يوئيل؟ يوئيل معناها الرب الله، فيوئيل ده اللي هو النبي اللي اسمه يوئيل كان اله. طب معنى اسماعيل يشمعيل معناها الرب يسمع او الله يسمع. طب معنى دانيال الله يقضي. كل الاسماء دي فيها الله او الرب. يوئيل بقى زي ما قلت يوئيل الرب الله، أعظم من اسم عمانوئيل وأهم منه. فهل كان يوئيل هو الله؟ مستحيل طبعا. فمعنى الاسم ملوش علاقة ان هو إله أو مش إله، ده غير ان الاسم أصلا ما تقالش عن يسوع إطلاقا. بعض المسيحيين بقى لما لقوا المشكلة كده وان السياق نفسه ملوش أي علاقة بيسوع ولا بمريم، قالوا طيب سهلة يا مسلمين، الحل عندنا. ايه بقى الحل؟ النبوة دي اتحققت مرتين، نبوءة مزدوجة، بيسموها نبوءة مزدوجة، عن وقت أحاز وعن وقت يسوع. يا سلام. طيب ايه الدليل ان هي نبوءة مزدوجة؟ ولا السياق بيقول ان هي مزدوجة، ولا الكلام بيقول ان هي مزدوجة، ولا إشعياء قال ان هي نبوءة مزدوجة، ولا الكتاب المقدس قال ان في حاجة اسمها نبوءة مزدوجة، ولا الكلمة نفسها بتتكلم عن يسوع. يعني كلمة ان في فتاة صبية ستلد وتدعو اسمه عمانوئيل، فين بقى الدليل؟ ما هو كان الدليل ان هي عذراء، اثبت ان النص ما بيقولش ان هي عذراء اصلا، ما بيتكلمش عن عذراء، فكده الدليل بتاعك اتشال. والدليل الثاني ان هي معجزه اوت، واثبتنا ان كلمه اوت معناها الاساسي علامه، قد تكون علامه عاديه قد تكون علامه اعجازيه، لكن مش شرط ان هي تكون معجزه اصلا. يعني المعنى الاول ان هي علامه عاديه، فالنص نفسه ملوش علاقه بيسوع. يعني انت لو جبت النص من غير السياق حتى فملوش علاقه بيسوع، فازاي هي نبوءه عن يسوع
والكلمات نفسها ما تدلش على يسوع. ما هو أي فتاة ممكن تلد عادي يعني، أي صبية ممكن تلد، إيه المشكلة يعني؟ وعشان كده كتير من الأساوسة بيرفضوا مبدأ النبوءة المزدوجة، بيقولوا إن ما ينفعش في حاجة اسمها نبوءة مزدوجة، وإن الكنيسة بترفض الكلام ده، زي القس إسرائيل البراموسي في كتابه أما إسرائيل فلا يعرف صفحة 77 بيقول إن الرأي ده الكنيسة بترفضه، وعلين ما فيش حد اتولد من عذراء، والرأي ده فيه خطل يعني زي هبل يعني، في لخبطة كتير ومش ممكن إن هو يقبل. حجة تانية ضد مبدأ التحقق المزدوج، ما هو انت بتقول، انت كمسيحي بتقول ان النص ده عن يسوع بدليل ان هو بيتكلم عن عذراء ومعجزة، ماشي، حتى لو عن عذراء وعن معجزة فانت كده بتقول تحقق مزدوج، يعني تحقق مرة في وقت أحاز ومرة في وقت المسيح. طب هو لما تحقق في وقت أحاز في عذراء ولدت وسموا الولد عمانوئيل، في عذراء ولدت قبل يسوع فعلا، يعني الكنيسة بترفض الكلام ده؟ حاجة عمرها ما حصلت، حتى العذراء نفسها كانت مستغربة كيف يكون لي هذا وأنا لست أعرف رجلا. يعني احنا سمعنا في الكتاب المقدس عن 2 شيوخ كبار في السن خلفوا، ده زكريا واليصابات، وسمعنا عن عواقر خلفوا زي حنة أم صمويل، لكن عمرها ما حصلت معجزة وآية بالشكل ده ان عذراء تحبل وتلد، عمرها ما حصلت. فأشعياء بيقول كده يعطيكم الرب نفسه آية، وكتير عواقر خلفوا وكتير شيوخ زي ما قلنا، لكن ما حصلتش تاني في البشريه كلها ان في عذراء تحبل، حاله استثنائيه يعني. الكنيسه بترفض ان في عذراء ولدت ابن قبل يسوع، فلو الترجمه بتاعتك كمسيحي ترجمه صح ان هي عذراء والنص بيتكلم عن المعجزه، فطبق لي بقى النص ده عن أحاز في زمن أحاز، يعني ازاي في زمن أحاز في واحده عذراء ولدت؟ فهو النص ما بيتكلمش عن عذراء اصلا. وفي الحالة دي لما تعيد ترجمته الترجمة الصحيحة ان هي علامة عادية وان هي فتاة عادية ستلد، وان العلامة دي كلها لما تحصل الارض اللي انت خايف من ملكيها الارض دي هتفضى وتبقى امورك تمام، خلاص في الحالة دي النص هيمشي. لكن لما تقول عذراء وان يبقى لو هي عذراء يبقى فيها عذراء حصل لها الكلام ده في زمن أحاز وزمن إشعياء. اتمنى ان الفيديو يكون واضح، لان بالنسبة لي انا الفيديو كان فيه مشكلة في التحضير، ترتيب الجمل، ترتيب رؤوس المسائل، كانت المسألة بالنسبة لي ما كانتش يعني ثابتة 100%. حاولت أرتب على قد ما أقدر، وحاولت أن أنا أوضح الكلام على قدر استطاعتي، وعرضت فيديوهات لعلماء مسيحيين، كل واحد من اللي أنا عرضت له فيديو كلهم مدعوين للمناقشة في الموضوع ده. لو واحد فيكم عنده القدرة وعنده الرغبة أن هو يناقشنا في هذا الموضوع أو في موضوعات أخرى، تعالوا ناقشونا في موضوع العذراء، وهل النص ده بيتكلم عن نبوءة عذراء وصبية والكلام ده. تعالوا ناقشونا، انتوا مدعوين النقاش، انتوا عملتوا عندكم مادة علمية، طيب تعالوا ناقشونا. انا عرضت ادلتي ورديت على كلامكم اللي انتوا بتقولوه، وبينت ان كلامكم ملوش اي علاقة بالصحة من قريب او بعيد، انتوا معترضين على كلامي، تعالوا ناقشونا. المسيحيين البسطاء اللي بيتفرجوا خد الفيديو واعرضه على القس وارجع بكلامك، ما عنديش مشكلة. انت ممكن يكون كلامك صح وانا ممكن يكون كلامي صح. ما هو الخلاصة يعني ان احنا عندنا 3 أديان كبيرة في العالم الأساسية، الإسلام واليهودية والمسيحية. إما الإسلام صح، إما اليهودية صح، إما المسيحية صح، وإما ال3 غلط. ما ينفعش الإسلام واليهودية والمسيحية يكونوا ال3 صح، وما ينفعش ال2 صح، كل واحد فيهم مختلف عن التاني، فلازم منهم واحد صح، وإما ال3 غلط. خلي بالكم يعني ممكن يكون ال3 غلط لو ما فيش أدلة عليهم يعني. لكن أنا كمسلم مؤمن إن ديني هو الحق هو الصحيح. أنا عرضت نقد للنص ده، والنقد للنص ده هيهدم مصداقية الإنجيل، إنجيل متى تحديدا، لأنه قال إن النص ده نبوءة. فإحنا جبنا أدلة إن النص ده مش نبوءة، مالوش أي علاقة بالمسيح سواء من الناحية اللغوية أو من ناحية السياق. لو أنت معترض تعالى ناقشني، لكن أبديتك ولكن الجنة والنار متوقفة على إيمانك بالله عز وجل، متوقفة على بحثك عن الحقيقة. ما تصدقش أي حد يقول لك أي شيء، ابحث بنفسك وتأكد بنفسك. حابين تناقشونا، احنا مستعدين دائما للنقاش ولمجاوبة كل من يسألنا عن سبب الرجاء الذي فينا. لا تنسونا من صالح دعائكم، ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال بيتريون، رابط في وصف الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.